أشكركم على تمكيني من هذه الفرصة للمشاركة معكم في الاحتفاء بصاحبة السمو الشيخة فاطمة أم الإمارات. وأود في البداية أن أؤكد لسموها مشاعر مودتي الصادقة وتقديري الكبير لشخصها النبيل، فأنا أعتز بمحبتها وبعلاقتي الخاصة معها، فهي بالنسبة لي من أعظم النساء اللواتي عرفتهن، إنسانة كريمة بخصال رفيعة، بل هي قدوتي. علمتني أن العطاء لا حدود له، وأن فعل الخير هو الهدف الأسمى، وأن الصبر هو طريق الوصول، وأن المرأة مسؤولة عن توازن الأسرة والمجتمع. وعلمتني أن تربية الأبناء على المبادئ هو خير استثمار في المستقبل، وأن حب الوطن والإخلاص من أغلى الشيم. كما أود التعبير عن إعجابي بسموها لأنها تتحلى بالعزيمة القوية والجد في العمل، خاصة عندما يتعلق الأمر بخدمة قضايا المرأة والطفولة، إيمانا منها بأنهما عماد المجتمع ومستقبله. ولقد لمست فيها على الدوام حرصها القوي على دعم العمل الخيري والتطوعي، فهي تشمل بعطفها وسخائها العديد من الفئات الاجتماعية الهشة ومن يعانون من المرض وقسوة الظروف. وهنا أريد أن أشكرها جزيل الشكر على دعمها السخي للمؤسسة التي أتشرف برئاستها للوقاية وعلاج داء السرطان، فقد ساهمت معنا في إعادة الأمل للعديد من المرضى المصابين بهذا الداء الفتاك، والابتسامة لأسرهم، ومن التخفيف من معاناتهم. وما فتئت سموها تحرص على العناية الكريمة بالعديد من المشاريع الاجتماعية في المغرب. أسأل الله تعالى أن يحفظها وأن يديم عليها نعمة الصحة والعافية وطول العمر، وأن يحقق مساعيها الإنسانية الجليلة.